بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، فنشكر الله سبحانه وتعالى على تيسير سبل العلم وتحصيله، ثم نثني بالشكر لفرع وزارة الشؤون الإسلامية وجمعية الدعوة بأبها على تنظيم مثل هذه اللقاءات التي ينتفع فيها المتحدث والسامع. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بذلك جميعا. وكما هو عنوان هذه المحاضرة، مدخل إلى علم الفقه. والحقيقة أن علم الفقه من العلوم الواسعة، والعلوم المتصلة به متعددة، والإحاطة بها في لقاء واحد يعسر، ولكن نحرص بإذن الله سبحانه وتعالى على إشارات ودلالات تنفع بإذن الله عز وجل المتحدث والسامع. وكما هو معلوم، في نظم سيار يتكلم عن مبادئ العلوم للإمام الصبان رحمه الله، يقول فيه: إن مبادئ كل علم 10، الحد والموضوع ثم الثمرة، وفضله ونسبة والواضع، الاسم الاستمداد حكم الشارع، مسائل والبعض بالبعض اكتفى، ومن درى الجميع حاز الشرفا. وقد قيل بأن هذا النظم سبق ابن الصبان إليه، يعني سبقه غيره من العلماء، وقيل أنه هو أول من نظمه. وعلى كل حال فهو اجتهاد منه رحمه الله، أو ممن سبق كالإمام المقري، أو ممن جاء بعده ممن أضاف واستدرك. والمراد أن هذه مبادئ ينبغي أن يلم بها الطالب عند دراسة علم من العلوم. وحقيقة هذه المبادئ نستطيع أن نرجعها وأن نردها إلى 4 أمور. الأمر الأول حقيقة العلم، والأمر الثاني تاريخ العلم، والأمر الثالث أهمية العلم، والأمر الرابع علائق العلم، استمداده وإمداده، يعني مما استمد هذا العلم، وما هي العلوم المساعدة والممدة له. فلو جئنا إلى الأمر الأول وهو حقيقة العلم، فأيضا علم الفقه كغيره من المصطلحات التي نشأت وتطورت في دلالاتها ومفهومها، فسواء في جهة اللغة أو من الناحية الاصطلاحية، فالفقه في اللغة عرف بأنه الفهم مطلقا، وسواء فقهت فقها شرعيا أو أي علم من العلوم، حسابا أو فلكا أو طبا، فإنه يسمى فقه. وبعضهم قال الفقه هو معرفة مراد المتكلم من كلامه، يعني أن تعرف ماذا يريد هذا المتحدث من سياق كلامه. وبعضهم قصره على الفهم الدقيق. فهذه تطورات لهذا المدلول. ولو جئنا إلى المدلول الاصطلاحي للفقه، فيذكرون في كتب المداخل وتاريخ التشريع أن أول من عرفه ينسبونه إلى الإمام أبي حنيفة رحمه الله، يقولون أنه عرفه بأنه معرفة النفس ما لها وما عليها. وقالوا أن هذا التعريف يعتبر مدلول واسع، فإن هذا التعريف يدخل فيه الاعتقادات، ويدخل فيه الفرعيات الفروع الفقهية، ويدخل فيه التزكية اللي هي الجوانب الأخلاقية والسلوكية. ثم جاء بعد الإمام أبي حنيفة رحمه الله أحد فقهاء الحنفية أبو زيد الدبوسي، وجعل الفقه يشتمل على 3 أمور: مسائل ودلائل وعمل. فقال الفقه مسائل فرعية، ودلائل يستدل بها عليها، وعمل بهذه الفرعيات، فأدخل العمل في مفهوم الفقه. ثم تطور هذا المفهوم للمرة الثالثة في غالب كتب الأصول والفقه،
فعرفوه بأنه معرفة الأحكام الشرعية بطريق الاستدلال بالفعل أو بالقوة القريبة، فهم قصروه من جهة على أنه معرفة الفروع الفقهية فقط، وأخرجوا الاعتقادات وأخرجوا العمل من مسمى الفقه، وقصروه من جهة أخرى على أنه معرفة الفقه بطريق الاستدلال، يعني أن الفقه لا يدخل في مسماه ولا في تعريفه إلا ما احتاج إلى بحث ومعرفة بالدليل، سواء بالفعل يعني كان الدليل حاضر أمام الإنسان، إذا قالوا بالفعل فيقصدون أن الدليل معروف عند الإنسان، أو بالقوة القريبة يعني أنه يستطيع أن يبحث ويأتي بالدليل. ثم استقر التعريف في المرحلة الرابعة على التعريف المشهور: العلم بالأحكام الشرعية المكتسبة من أدلتها التفصيلية. هل هناك فرق بين هذا التعريف وبين سابقه؟ التعريف الرابع هذا وبين الذي قبله، هل يوجد فرق؟ احنا إذا قلنا تطور أكيد في فرق. نعم، الفرق ما هو؟ التعريف الثالث قصر الفقه على ما حصل بطريق الاستدلال والبحث، وأما التعريف الرابع فالفقه يشمل كل ما حصله الإنسان سواء كان هو مجتهدا أو مقلدا، فإذا عرف مسألة فقهية ولو لم يعرف دليلها فهو يدخل في مسمى الفقه. ولذلك بعضهم قال بأن التعريف الثالث أضبط وأصح من التعريف الرابع. هذه مراحل 4 نجد أن هذا المصطلح تطور فيها من كونه شاملا للاعتقادات والأخلاق والفروع إلى كونه مقتصرا على الفرعيات والعمل بها، إلى كونه مقتصرا على الفرعيات الحاصلة بطريق النظر والاستنباط، إلى كونه عاما لكل ما حصله الإنسان من مسائل الفقه. هذه حقيقة الفقه. طيب، وما هو موضوع الفقه؟ لأن الحقيقة هذه يدخل فيها التعريف اللي يسمى الحد، ويدخل فيها الموضوع. موضوع الفقه المسائل الفرعية والدلائل. المسائل الفرعية التي يستدل بالأدلة عليها، أو الدلائل التي يستنبط منها مسائل فرعية. كيف؟ يعني أحيانا كما هو العمل الآن في الاتجاه المتعلق بكتاب الله سبحانه وتعالى أو سنة النبي صلى الله عليه وسلم، يؤتى بالآية ويؤتى بالحديث ويستخرج ما فيها من أحكام. هذا اتجاه الاستنباط المسائل من الدلائل. الأمر الثاني اتجاه الاستدلال على المسائل، وهو اتجاه الفقهاء، يأتون بمتن فقهي ويستدلون عليه بالأدلة. في الأخير المحصلة واحدة، لكن هذا اتجاه وهذا اتجاه. طيب، هذه حقيقة الفقه من حيث الحد ومن حيث الموضوع. الأمر الثاني ذكرناه مما يتعلق بالفقه وهو تاريخ الفقه، أو قبله نتكلم عن أهمية الفقه. أهمية علم الفقه ظاهرة وواضحة، فإن الفقه من العلوم التي يحتاجها الناس جميعهم في شؤون حياتهم المختلفة. تجد الإنسان يتعلم ويتفقه سواء كان طالبا أو عاميا في عمل مختص بجانب شرعي أو في عمل عام لا يتعلق بجانب شرعي، فالناس كلهم يحتاجون إلى الفقه. غالب الناس تعرض لهم مسائل في حياتهم اليومية يحتاجون فيها إلى إجابات شافية وكافية تدلهم على مقصود الشارع سبحانه وتعالى والعمل الذي ينبغي أن يفعله الإنسان إذا نزلت به نازلة من النوازل أو عرض له أمر من الأمور يحتاج إلى معرفة الحكم عليه. ولذلك فالفقه يحتاجه عامة الناس، بخلاف غيره من العلوم التي قد يحتاجها الخاص من طلبة العلم، فإن هناك من العلوم والمعارف ما لا يحتاجها عامة الناس، وإنما يحتاجها فئات من الناس يحتاج أن يتعلموها ويتمرسوا فيها ويعرفوا جوانبها المتعددة والمختلفة. طيب، بالنسبة إلى تاريخ الفقه، تاريخ الفقه يشمل 4 أمور: تاريخ النص، وتاريخ المسألة، وتاريخ الفقيه، وتاريخ المذهب. تاريخ النص ماذا نقصد به؟ لا نقصد به التاريخية التي يبحث فيها من يبحث بمعنى أن النص ورد لتاريخ معين ينتهي به، لا. المقصود بتاريخ النص يعني هذا النص عندما نزل
هناك شيء عند الفقهاء يسمى وأهل التفسير يسمى أسباب النزول، وعند المحدثين أسباب الورود، وعوائد العرب، ومعهود اللسان. هذه 4 أمور تحتاجها، وقد نبه إليها الإمام الشاطبي وغيره. يحتاج الإنسان إلى معرفة سبب نزول الآية، وسبب ورود الحديث، ومعهود لسان العرب، وعوائدهم، عوائد العرب التي قد يكون القرآن جاء لموافقة بعضها، وجاء منكرا بعضها، وجاء موجها لبعضها. فتاريخ النص يشمل هذه 4 الأمور، وهي أمور مهمة الإلمام بها يحتاجه طالب العلم، ومباحثها واسعة ومتفرقة، منها ما يحتاج الإنسان فيه للاطلاع على كتب أسباب النزول، ومنها ما يحتاج الإنسان فيه للاطلاع على كتب أسباب ورود الحديث، ومنها ما يحتاج الإنسان فيه إلى معرفة اللغة وتطور سياقاتها ودلالاتها والمعاجم اللغوية وغيرها. هذا بالنسبة لتاريخ النص. تاريخ المسألة الفقهية قد تتطور ويتغير الحكم فيها بناء على تغير الأحوال والعوائد والمجاري التي جرت للناس وأدت إلى تطور وتغير هذه المفاهيم والدلالات. ولذلك هنا لطيفة يذكرونها، يقولون أن الإمام أبا زيد القيرواني، وهو من أئمة المالكية الكبار، اتخذ كلبا يحرس على بابه، فأنكر عليه، وقالوا أن الإمام مالك رحمه الله ينكر اتخاذ الكلب للحراسة، فقال لو أن الإمام مالكا في زمننا لاتخذ أسدا على بابه، يعني لو كان الإمام موجود في مثل هذا الزمن لاتخذ أسد. يقصد أن الزمن صار فيه قطاع طريق، صار فيه سراق، صار فيه كذا، فاحتاج الناس إلى مثل هذا. الإمام السرخسي رحمه الله في المبسوط يتكلم عن مسألة انتزاع الاعتراف من السارق بالإكراه. قال: ومذهب الإمام أبي حنيفة أنه لا ينتزع منه الإقرار بالإكراه. قال: ولو قيل بهذا لفر كثير من السراق من الاعتراف. يعني يقول بأن لو سرنا على مذهب الإمام أبي حنيفة في هذه المسألة ولم نكره السارق ونحوه ممن يرتكب الجرائم على الاعتراف لما اعترف السراق. الإمام أبو حنيفة، وهذا أيضا ينقله الإمام السرخسي، يقول الإمام أبو حنيفة رحمه الله بأن الشاهد لا يسأل عنه، إذا جاء الشاهد فلا يسأل عن تعديله والجرح فيه، وإنما يشهد ويؤخذ بشهادته. ويرى الإمام السرخسي رحمه الله أن الشاهد يسأل عنه لما عرض للناس من أحوال، ولما عرض لهم من أمور توجب التأكد من جرحهم أو من تعديلهم. فهذه مسائل فقهية تجد أنها في المذهب الواحد مرت بتطورات ومرت بعدد من الاختلافات. ومثل هذه المسائل وأمثالها كثير، ولكن الحنفية لهم قصب السبق في مثل هذا الباب. فقه تاريخ الفقيه، الأمر الثالث مما ينبغي معرفته هو تاريخ الفقيه. كما هو معلوم أنه ينسب إلى الإمام أبي حنيفة رحمه الله أنه كان لديه بعض المخالفات في جانب الاعتقاد، وهذه تقال عنه. وينسب إلى الإمام أبي حنيفة رحمه الله أنه خالف مذهب السلف في الاستدلال بالأحاديث والنصوص وغلب الرأي وغير من هذه الأمور. ولو أن الإنسان رجع إلى من ترجم للإمام أبي حنيفة رحمه الله خاصة من معاصريه، فمثلا من معاصري سفيان الثوري رحمه الله، وله ثناء عظيم على الإمام أبي حنيفة. والإمام بن عبد البر رحمه الله ساق في كتابه الانتقاء في تراجم الأئمة الفقهاء، وهذا الكتاب قصر فيه التراجم للأئمة الثلاثة أبي حنيفة ومالك والشافعي، ساق نصوصا كثيرة تدل على عظمة هذا الإمام وفضله على أصحاب المذاهب الأخرى. ولذلك ورد عن السلف أن الناس في الفقه عيال على من؟ على أبي حنيفة، وقالوا لولا أبو حنيفة لما ورد أحد ولا صدر، يعني في الفقه. فتاريخ الفقيه بذاته مهم أن يعرف هذه الإشكالات، لماذا أثيرت عليه وما هي مبرراتها. الإمام أبو حنيفة رحمه الله لماذا قل عنه
الأخذ بالنصوص، وتوسع رحمه الله في الفقه الافتراضي وفي الإجابة عن المسائل. هذه تحتاج إلى معرفة بالواقع الذي عاش فيه الإمام أبو حنيفة، وأنه عاش في العراق، وكانت العراق مظنة الوضع في الحديث، فكان يتحقق ويتأكد ولا يستدل من الأدلة إلا بما صح عنده وثبت. وإلا فإنه سيأتي بعد قليل أن الإمام أبا حنيفة رحمه الله في سلسلته، يعني هي السلسلة التي تمتد إلى من؟ إلى الإمام إلى الصحابي الجليل عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. فأبو حنيفة أخذ عن من؟ عن حماد بن أبي سليمان، وحماد أخذ عن إبراهيم النخعي، وإبراهيم النخعي أخذ عن علقمة بن قيس، وعلقمة بن قيس أخذ عن ابن مسعود. كما أن سفيان الثوري أخذ عن سلمة بن دينار، وسلمة بن دينار أخذ عن الإمام من؟ ابن عباس رضي الله عنه الصحابي الجليل. وفي المدينة الإمام مالك رحمه الله أخذ عن الزهري، والزهري أخذ عن نافع، ونافع أخذ عن ابن عمر. فلذلك يقولون هذه السلاسل كلها تنتهي إلى 3 من الصحابة أو 4. ففقه أهل المدينة ينتهي إلى زيد بن ثابت وإلى عبد الله بن عمر، ومن أئمة المذاهب ينتهي إلى مالك وأحمد. وفقه أهل مكة ينتهي إلى عبد الله بن عباس وإلى الإمام الشافعي. وفقه أهل العراق إلى عبد الله بن مسعود وإلى الإمام أبي حنيفة رحمه الله. فهنا تفقه هذا الأمر مهم. الإمام مالك رحمه الله عندما يتوسع في الاستدلال بعمل أهل المدينة وفي الاستدلال بالمصلحة، لابد أن تفقه تاريخ هذا الفقيه. لماذا توسع الإمام مالك في الاستدلال بالمصلحة وفي الاستدلال بعمل أهل المدينة؟ لأنه كان في مدينة النبي صلى الله عليه وسلم، وكان الصحابة متوافرون والتابعون أخذوا عنهم، فكان يظن ويعتقد الإمام مالك رحمه الله أن فقه الصحابة والتابعين قد انحصر في المدينة، ولذلك ما جرى عليه عمل أهل المدينة فإنه له سنده الشرعي من عمل الصحابة ومن عمل التابعين، وبالتالي يؤخذ به ولا يتردد فيه. وكذلك في الاستصلاح توسع رحمه الله وله مبرراته، وليس التوسع المطلق الذي يحكيه عنه خصومه. الإمام الشافعي رحمه الله إذا عرفت أنه مر برحلتين وانتقل من العراق إلى مصر، وتغيرت كثير من اجتهاداته، وكان يفتى بما ثبت عنده، وغالب المسائل التي أفتى فيها الإمام الشافعي هي مما ثبت في مصر، وقالوا رجع الإمام الشافعي رحمه الله عن كثير مما أفتى فيه في العراق. وبالتالي تعرف أن هذه المرحلة وهذه الهجرة وهذه الرحلة أثرت في تاريخ هذا الإمام الفقيه. فهذا فقه تاريخ الفقيه مهم أيضا. ثم نأتي بعد ذلك إلى تاريخ المذهب. تاريخ المذهب، المذاهب الفقهية المتبوعة هي 4 مذاهب: مذهب الإمام أبي حنيفة، ومذهب الإمام مالك، ومذهب الإمام الشافعي، ومذهب الإمام أحمد بن حنبل. مذهب الإمام أبي حنيفة، طبعا الإمام أبي حنيفة متى ولد؟ 80 وتوفي 150. والإمام مالك ولد 93 وتوفي 179. والشافعي ولد 150 وتوفي 204. والإمام أحمد ولد 164 وتوفي 241. فهؤلاء الأئمة ال4 رحمهم الله نجد أن سنين وفاتهم متقاربة، ولا شك أن بعضهم استفاد من بعض سواء بالمباشرة أو بالواسطة. فمثلا الإمام محمد بن الحسن الشيباني هذا من تلامذة من؟ أبي حنيفة، وهو من رواة موطأ مالك بن أنس. والإمام الشافعي أخذ عن الإمام مالك، والإمام أحمد أخذ عن الإمام الشافعي، وبالتالي فهذه سلسلة الفقهاء امتدت واستفاد بعضهم من بعض ولا شك. الإمام أبو حنيفة رحمه الله كما ذكرنا فقهه استمداد من فقه الإمام عبد الله الصحابي الجليل عبد الله بن مسعود، الذي نقله علقمة بن قيس إلى إبراهيم النخعي إلى حماد بن أبي سليمان إلى الإمام أبي حنيفة رحمه الله. طبعا قبل ذلك في تاريخ المذاهب الفقهية قبل استقرارها كما هو الآن هناك كلام كثير في الأطوار والأدوار التي مر بها الفقه. فحين نجد أن بعضهم يقسم هذه الأطوار
طبعا أول من كتب في تاريخ الفقه الإسلامي الإمام محمد الخضري والحجوي الفاسي صاحب الفكر السامي، فهذان الكتابان يعدان أول مؤلفين في تاريخ التشريع أو تاريخ الفقه الإسلامي. الإمام الخضري رحمه الله قسم الأدوار إلى 6، والإمام الحجوي قسمها إلى 4، وسماها الإمام الحجوي تسمية مقاربة لعمر الإنسان، يعني قال طور الطفولية، ثم طور الشباب، ثم طور الكهولة، ثم طور الشيخوخة في كتابه الفكر السامي. وأما الإمام الخضري فقسمها إلى 6 أطوار وأدوار، جعل الطور الأول طور التشريع في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، ثم الثاني في زمن الصحابة، ثم الثالث في زمن التابعين، ثم الرابع زمن استقرار المذاهب الفقهية، ثم الخامس بعد استقرار المذاهب الفقهية، ثم السادس العصر الحاضر. وهناك من قسمها بطريقة أخرى، قال طور التشريع، والطور الثاني وهو ما قبل نشأة المذاهب الفقهية، والثالث طور المذاهب الفقهية، والرابع العصر الحاضر. فإذا جينا إلى مثل هذا التقسيم نقول طور التشريع وهو زمن النبي صلى الله عليه وسلم يتميز بأمرين: أولا أنه عاصر التشريع المكي والتشريع المدني، والتشريع المكي كان من مميزاته قلة التفاريع أو قلة التفريعات والعناية والتركيز على مسائل الاعتقاد، بينما جاء التشريع المدني ومن خصائصه ومن مميزاته أنه اهتم بالمسائل الفرعية. أيضا من خصائص التشريع زمن التشريع خاصية النسخ، وهذه الخاصية لا توجد في زمن غير هذا الزمن. نسخ الأحكام هو كان مخصوصا بزمن النبي صلى الله عليه وسلم. من خاصية التشريع أو زمن التشريع أيضا الاجتهاد، والاجتهاد وقع من النبي صلى الله عليه وسلم ووقع من الصحابة. واجتهاد النبي صلى الله عليه وسلم وقع على قسمين: ضرب جاء القرآن فيه يصحح اجتهاده صلى الله عليه وسلم، وضرب كان اجتهاده فيه صحيحا صلى الله عليه وسلم. فمما جاء في القرآن تصحيحه قول الله جل وعلا: ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. قول الله جل وعلا: عفى الله عنك لما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين، وغير ذلك. وهناك اجتهادات من النبي صلى الله عليه وسلم اجتهد فيها صلى الله عليه وسلم وأقرت أحكاما تشريعية. والصحابة رضي الله عنهم هل اجتهدوا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم؟ نقول نعم. من أمثلة اجتهادهم أيوة طيب، المثال اللي ذكره الزملاء: لا يصلين أحد العصر إلا في بني قريظة، ويقولون أن هذا يعتبر تأسيس متقدم لمدرستي الأخذ بالظاهر والأخذ بظاهر النصوص والأخذ بالمعنى والمفهوم. فمن الصحابة رضي الله عنهم من فهم أن مقصد النبي صلى الله عليه وسلم تأدية صلاة العصر في بني قريظة، ومنهم من فهم أن قصد النبي صلى الله عليه وسلم إيش؟ أيوة الاستعجال وليس المقصود الصلاة بذاتها. فهذا كان من اجتهاد الصحابة رضي الله عنهم. من اجتهاد الصحابة أيضا لما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أصبت ولا تعد. لمن؟ أبو بكر ولا أبو بكرة؟ لأبي بكرة قال: أصبت أو قال: زادك الله حرصا ولا تعد، وفي لفظ ولا تعد. نعم. فهذا كان اجتهاد من الصحابي أبي بكرة رضي الله عنه، وغيره من الأمثلة التي يمثل منها أيضا حديث أبي هريرة رضي الله عنه لما انخنس عن النبي صلى الله عليه وسلم وقال: إني أجنبت، فالنبي صلى الله عليه وسلم قال: إن المؤمن لا ينجس. كان اجتهاد الصحابي أبي هريرة أن النجاسة تمنع الإنسان من الالتقاء بالناس ومصافحتهم والجلوس معهم، فبين أنه النبي صلى الله عليه وسلم أن هذا النجاسة ليست نجاسة حسية ظاهرة على البدن، وإنما هي نجاسة معنوية يرفعها أو ترفعها وتزيلها الطهارة. هذه أمثلة من اجتهاد الصحابة، قد يكون بعضها صحيح وبعضها يصوبه النبي صلى الله عليه وسلم.
هذه من خصائص التشريع في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، خاصية النسخ وخاصية الاجتهاد. ثم جاء زمن الصحابة رضي الله عنهم بعد ذلك، فكان أيضا هناك اجتهاد من الصحابة، واجتهاد الصحابة رضي الله عنهم كان اجتهادا في فهم النص، وكان أحيانا اجتهادا في ما لا نص فيه، وكان أحيانا اجتهادا في تطبيق النص على الواقع أو تنزيل النص على الواقع. فمثلا اجتهاد الصحابة في فهم النص، آية الكلالة اجتهد فيها الصحابي الجليل أبو بكر الصديق رضي الله عنه وفسرها، وكان تفسيره لها صحيحا. والاجتهاد فيما لا نص فيه، أو الاجتهاد القسم الثاني الاجتهاد في تطبيق النص على الواقع، قالوا اجتهاد عمر رضي الله عنه في سهم المؤلفة قلوبهم. فعمر رضي الله عنه القرآن جاء مبينا أن من أصناف الزكاة الذين تصرف لهم الزكاة من المؤلفة قلوبهم، وعمر رضي الله عنه أوقف هذا السهم لما جاء في زمنه، أوقف صرف الزكاة للمؤلفة قلوبهم. لماذا؟ قال لأنهم الإسلام انتصر وصار قويا وعزيزا ومهابا، فلا حاجة لأن يصرف لمثل هؤلاء. فكان هذا اجتهاد في تطبيق النص على الواقع. والاجتهاد فيما لا نص فيه، أو الاجتهاد فيما نص فيه اللي هي ميراث من؟ الجد مع الإخوة. ميراث الجد مع الإخوة هذا اجتهاد فيما لا نص فيه. نعم، قالوا أنه وجدت بعض النصوص والدلالات، ولكن لا تخلو من ضعف، فوقع الخلاف بين الصحابة في توريث الجد مع الإخوة، فمنهم من ذهب إلى توريث الجد مع الإخوة، ومنهم من ذهب إلى مسألة الحجب. فهذا نموذج يعني من اجتهاد الصحابة رضي الله عنهم، وكان ظاهرا وبارزا في زمن الصحابة بشكل بين. جاء بعد الصحابة زمن التابعين، وكان هذا الزمن طبعا عصر التشريع ذكرنا زمن النبي صلى الله عليه وسلم، المرحلة اللي هي مرحلة ما قبل المذاهب الفقهية، قالوا إلى 100 تقريبا، إلى سنة 100 تقريبا، هذه مرحلة ما قبل المذاهب الفقهية. ثم نشأت بعد ذلك المذاهب الفقهية، ونشأت هنا المدرستان المشهورتان، مدرسة أهل الرأي ومدرسة أهل الحديث. ومدرسة أهل الرأي تنسب إلى الإمام أبي حنيفة، ومدرسة أهل الحديث تنسب إلى الإمام مالك. وهناك كلام كثير في أسباب نشأة هاتين المدرستين والمبررات وطريقة العمل في كل من هاتين المدرستين. طبعا استقرار المذاهب الفقهية، نحن تكلمنا عن الإمام أبي حنيفة رحمه الله، وعن الإمام مالك ابن أنس إمام دار الهجرة تاريخ ولادته ووفاته، والإمام الشافعي والإمام أحمد بن حنبل. لكل من هؤلاء الأئمة أصول في الاستنباط والاستدلال، غالبهم يأخذ مثلا بالمصالح، ولكن هناك من يتوسع في الأخذ بها وهناك من يضيق. مسألة الاستحسان أو دليل الاستحسان، تجد أن الحنفية يتوسعون في الأخذ بالاستحسان، والإمام الشافعي رحمه الله يضيق فيه. لكن هناك أصول متفق عليها، الأخذ بالكتاب والأخذ بالسنة والأخذ بالإجماع والأخذ بالقياس، هذه الأصول متفق عليها بين هؤلاء الأئمة. طبعا في تاريخ نشأة المذهب هناك أطوار لكل مذهب من المذاهب، طور النشأة وطور التكوين، طور النشأة والتكوين، وطور الاستقرار، طور النشأة والتكوين وطور الاستقرار. فإذا جئت مثلا إلى مذهب الإمام أبي حنيفة رحمه الله، فهو نشأ بنشأة الإمام أبي حنيفة رحمه الله، وأخذ عنه أصحابه، وأبرزهم الإمام محمد بن الحسن وأبو يوسف والحسن بن زياد اللؤلؤي وزفر بن الهذيل. وهنا بدأ نشأة هذا المذهب. ثم تطور بعد ذلك المذهب على يد عدد من فقهاء الحنفية، تطور على يد مثلا الإمام الكاساني صاحب البدائع، وعلى يد الإمام السرخسي صاحب المبسوط، وابن مازة صاحب المحيط البرهاني وغيرهم. ثم استقر المذهب بعد ذلك على يد المتأخرين، وأبرزهم ابن نجيم الحنفي وابن عابدين. هناك في كل مذهب من المذاهب متون معتمدة، وهناك شروح موسعة. فمثلا لو جيت إلى مذهب الحنفية، هناك متن الاختيار
أو المختار، ومتن مختصر القدوري، وكنز الدقائق، وغيرها من المتون التي هي عمدة عند فقهاء الحنفية. وجاء بعد ذلك شروح كثيرة متعددة تشرح هذه المتون وتبين مغلقاتها ونحو ذلك. إذا جئت أيضا بعد ذلك إلى دور الاستقرار المذهبي، قلنا هو كان في زمن ابن نجيم الحنفي وابن عابدين. وماذا نقصد بالاستقرار المذهبي؟ نحن قلنا دور النشأة ثم التطور ثم الاستقرار. الاستقرار ايش معنى؟ أيوة معرفة المعتمد من المذهب. يعني حتى تقول أن هذا مذهب الحنفية عليك أن ترجع إلى هذين الكتابين. لا يعني أن هذين الكتابين يغنيان عن غيرهما، لا، لكن هذين الكتابين كان من مقاصد المؤلفين أو المؤلفين رحمهم الله ابن نجيم الحنفي وابن عابدين، كان من مقاصدهم في تأليف هذين الكتابين بيان المستقر والمعتمد عند الحنفية. فلا يصلح مثلا أن تأتي إلى كتاب المحيط البرهاني بن مازة وهو من المتقدمين، توفى في القرن السابع، فتنسب القول الحنفية وتقول هذا معتمد فقهاء الحنفية. لا، ستجد أن هناك استدراكا على هذا القول. هناك أيضا كتب اعتنت كتبيين الحقائق الإمام الزيلعي، وكالعناية الإمام البابرتي شرح الهداية، وغيرها من الكتب التي اعتنت ببيان المذهب. لكن هذين الكتابين، كتاب البحر الرايق لابن نجيم وكتاب حاشية ابن عابدين، كان لهم قصب السبق في تحرير مذهب الحنفية وبيان المعتمد عندهم. إذا جئت إلى الإمام مالك رحمه الله، تجد أن الإمام مالك أيضا أخذ عنه جمع من الفقهاء الذين تتلمذ عليه كابن القاسم والإمام أشهب والليث بن سعد، وإن كان الليث له مذهب مستقل ويعتبر من المذاهب المندثرة، لأن هناك مذاهب لم يستقر من هذه المذاهب المنتشرة إلا 4، وهناك مذهب الليث بن سعد وسفيان الثوري وأبو ثور وابن جرير الطبري وغيرها من المذاهب. ولماذا استقرت هذه المذاهب واندثر غيرها؟ أيوة، ذكروا 3 أشياء كانت سببا في استقرار هذه المذاهب وفي اندثار غيرها من المذاهب. السبب الأول التلاميذ، السبب الثاني القضاء. يعني مثلا أبو يوسف رحمه الله كان قاضيا، ولذلك قالوا أن مذهب أبي حنيفة انتشر بطريقين أو بواسطة رجلين بطريقين، بواسطة أبي يوسف ومحمد بن الحسن. أبو يوسف في القضاء ومحمد بن الحسن في التأليف. فأبو يوسف كان قاضيا لخلفاء العباسيين واستقر القضاء على المذهب الحنفي. وبالنسبة لمحمد بن الحسن هو ألف كتبا متعددة في مذهب الحنفية، ستأتينا تسمى كتب ظاهر الرواية. هذا السبب الأول وهو التلاميذ. السبب الثاني القضاء. السبب الثالث الأوقاف، يعني كانت توقف أوقاف يعني يسكنون فيها الطلاب، أوقاف تدر عليهم أموالا ونحوها، فتكون هذه الأوقاف على الحنفية، تكون الأوقاف على الشافعية، تكون الأوقاف على المالكية. هذه الأوقاف تدعم نشر المذهب، تجعل هذا المذهب منتشرا. نعود إلى الإمام مالك رحمه الله، نقول هؤلاء من أبرز التلاميذ الذين كانوا في مرحلة نشأة المذهب. طبعا ربما تكلمت قبل قليل عند الحنفية عن الإمام أبي حنيفة رحمه الله، وأبرز تلاميذ محمد بن الحسن له كتب اللي تسمى ظاهر الرواية. كتب ظاهر الرواية هذه هي كتب محمد بن الحسن الشيباني، الأصل والمبسوط، والسير الكبير والسير الصغير، والجامع الكبير والجامع الصغير. جاء أحد الفقهاء الحنفية فجمع هذه الكتب كلها، اسمه الحاكم الشهيد، جمعها في كتاب سماه الكافي. وجاء الإمام السرخسي صاحب المبسوط فشرح كتاب الكافي فتجد أن هذه السلسلة المبسوط هو شرح للكافي، والكافي هو جمع لكتب محمد بن الحسن الشيباني. الإمام مالك رحمه الله ألف كتابا في الحديث وهو كتاب الموطأ،
وجعل جعل من ضمن الكلام في الأحاديث رأيه رحمه الله في بعض المسائل وبعض القضايا، فهو أحيانا يورد الحديث ثم يورد رأيه، أو يورد أن العمل على هذا الحديث، أو أن العمل ليس بجار على هذا الحديث. من الكتب أيضا التي تعتبر من كتب النشأة والتدوين عند المالكية كتاب المدونة. والمدونة اجتمع فيه محمد بن القاسم وأشهب وسحنون، فهذه أو هؤلاء الأئمة الثلاثة اجتمع عنهم ونتج عنهم كتاب المدونة. هناك كتب أخرى عندهم تسمى الأمهات عند المالكية، وعندهم كتب أخرى تسمى الدواوين، منها المختلطة والعتبية والمستخرجة والموازية والعبدوسية وغيرها لأئمة من أئمة فقهاء المالكية. هؤلاء الفقهاء من المالكية رحمهم الله أنشأوا هذا المذهب، ثم مر المذهب بعد ذلك بتطورات. تطور المذهب على يد مجموعة من الفقهاء المالكيين، منهم الإمام عبد الوهاب القاضي عبد الوهاب المالكي، ومنهم الإمام بن عبد البر رحمه الله. القاضي عبد الوهاب المالكي له كتب التلقين وغيرها من الكتب، منهم أيضا ابن الجلاب، ومنهم الإمام بن شاس صاحب عقد الجواهر الثمينة، ومنهم الإمام القرافي صاحب الذخيرة، وغيرهم الإمام المازري رحمه الله. فهؤلاء أئمة أعلام في مذهب المالكية. ثم جاء بعد ذلك استقرار مذهب المالكية على يد من؟ أكيد معنا مالكية على يد من؟ أيوة شيخ تفضل. ابن القاسم؟ لا، ابن القاسم متقدم. أحسنت. طبعا على يد فقيهين كبيرين من فقهاء المالكية، ابن الحاجب ثم الإمام خليل. ابن الحاجب صنف جامع الأمهات، ويقولون ابن الحاجب رحمه الله صاحب فضل على أهل العلوم في الفقه وفي الأصول وفي النحو وفي الصرف، فقد صنف 4 مختصرات في هذه العلوم، من جاء بعده صار يستفيد منها من هذه المختصرات 4. ابن الحاجب رحمه الله صنف جامع الأمهات، ثم جاء خليل رحمه الله واختصر هذا الجامع في مختصر خليل السيار المشهور الذي ذاع وانتشر. بعد ذلك جاء جمع من فقهاء المالكية وحاولوا أن يبينوا معتمد المذهب، كان منهم الإمام الحطاب صاحب مواهب الجليل، والإمام الدردير، والإمام الدسوقي صاحب الحاشية. فهؤلاء اعتنوا بتحرير مذهب المالكية وما عليه المعتمد عندهم. طبعا من الفقهاء المتقدمين نسينا ما نذكره، وهو فقيه كبير صاحب الرسالة اللي هو ابن أبي زيد القيرواني. وعند المالكية متون يعتمدون عليها، ومنها متون مختصرة ومنها متون موسعة، فمثلا نظم بن عاشر ومتن العشماوية ورسالة ابن أبي زيد القيرواني، هذه من المختصرات. ثم تأتي بعد ذلك لمختصر خليل يعتبر من الموسع، وكذلك جامع الأمهات. إذا جينا إلى تاريخ المذهب الشافعي، هو نشأ على يد الإمام الشافعي رحمه الله، وتميز المذهب الشافعي عن غيره من المذاهب الأخرى بأن إمام المذهب قد حرر رأيه وقوله في جانبي الأصول والفقه. فالإمام الشافعي رحمه الله كما تعلمون أنه ألف كتابه الرسالة في أصول الفقه، وألف كتاب الأم في الفقه. ونشأ المذهب الشافعي على يد جمع من تلامذة الإمام الشافعي، كان من أبرزهم المزني والربيع بن سليمان، وهما من تلامذة الإمام الشافعي. والمختصر المشهور بمختصر المزني كان من أوائل ما كتب ودون من المختصرات. ثم تطور مذهب الإمام الشافعي على يد أئمة كبار وعلى طريقتين، طريقة الخرسانيين والطريقة الأخرى. وكان من الأئمة الأعلام في مذهب الإمام الشافعي الإمام الماوردي صاحب الحاوي وقد شرح فيه المختصر، والإمام الجويني صاحب نهاية المطلب، والإمام الروياني صاحب بحر المذهب، والإمام
الكبير في الشافعية الإمام النووي رحمه الله، والإمام الرافعي، وغيرهم من الأئمة الكبار الذين اعتنوا ببيان مذهب الشافعية. واستقر المذهب عندهم استقراران: استقرار أول على يد الرافعي والنووي، والاستقرار الثاني كان على يد الرملي والشربيني. الرملي صاحب نهاية المحتاج، والشربيني صاحب مغني المحتاج. فهؤلاء الأئمة رحمهم الله اعتنوا ببيان معتمد المذهب، ولذلك من أراد أن يعرف مذهب الشافعية فغالبا يراجع كتاب مغني المحتاج للإمام الخطيب الشربيني، أو كتاب نهاية المحتاج للإمام الرملي شهاب الدين الرملي. وهناك أيضا متون مختصرة كذلك عند الشافعية، منها متن سفينة النجاة، ومنها أيضا منهاج الطالبين للإمام النووي، منهج الطلاب للإمام زكريا الأنصاري، الإقناع للخطيب الشربيني، وغيرها من المتون التي منها ما هو مختصر المقدمة الحضرمية. وهذه كلها من الكتب التي يستفاد منها. طبعا بعض هذه الكتب كانت تقتصر على أبواب من العبادات فقط وهي غير شاملة كسفينة الصلاة مثلا، وبعضها شامل كمنهاج الطالبين المنهاج، ومنهج الطلاب لزكريا الأنصاري. إذا جينا إلى فقهاء الحنابلة رحمهم الله، فإمام المذهب الإمام أحمد بن حنبل المتوفى سنة 241 نشأ المذهب على يده رحمه الله، وجاء بعده جمع من تلامذته، كان منهم الخلال وغلام الخلال والحسن بن حامد، وهؤلاء كانوا يمثلون نشأة هذا المذهب. ثم جاء بعد ذلك تطور المذهب. نحن قلنا أن المذاهب تمر بثلاثة مراحل: النشأة، ثم التطور، ثم الاستقرار. ثم تطور المذهب على يد أئمة أيضا من الأعلام الكبار كالإمام أبي يعلى، القاضي أبي يعلى، وتلميذه أبي الخطاب، وتلميذ تلميذه أبي عقيل، وأيضا الإمام ابن قدامة المقدسي رحمه الله، وآل تيمية، وابن مفلح. واستقر المذهب على يد المرداوي، الإمام منقح المذهب الإمام علي بن سليمان المرداوي المتوفى سنة 885. وجاء بعد ذلك استقرارا آخر على يد إمامين كبيرين، ابن النجار والبهوتي. فالإمام ابن النجار رحمه الله صاحب المنتهى، منتهى الإرادات، والإمام البهوتي والحجاوي، أقصد الإمام ابن النجار والحجاوي ثم الإمام البهوتي. الإمام ابن النجار صنف منتهى الإرادات، والإمام الحجاوي صنف كتاب إيش؟ الإقناع. ثم جاء البهوتي فشرح هذين الكتابين، شرح كتاب منتهى الإرادات بشرح دقائق النهى وضع حاشية عليه، وشرح كتاب الإقناع الإمام الحجاوي بشرح كشاف القناع ووضع حاشية عليه. وكذلك الأمر عند الحنابلة، لديهم متون مختصرة ولديهم متون مطولة. فمن المتون المختصرة مختصر الخرقي، وهو من أول المتون، وقد شرح الإمام ابن قدامة في كتابه المغني. ومن المتون المعتمدة بعد ذلك 5 متون مشهورة: دليل الطالب، وعمدة الطالب، وزاد المستقنع، وأخصر المختصرات، وكافي المبتدي. وهناك متون أخرى مثل عمدة الفقه لابن قدامة رحمه الله وغيرها من المتون. هذه الماحة سريعة عن تاريخ هذه المذاهب الأربعة. طبعا هذه المذاهب مرت بحالات من النشاط والقوة والتأليف والتصنيف، ومرت بعد ذلك بحالات من الضعف والاكتفاء بالحواشي ونحوها. فمثلا لو جيت تستعرض القرن الثالث والرابع والخامس والسادس والسابع، لوجدت هناك إلى الثامن تقريبا، هذه القرون 5 تقريبا كان فيها نشاط في التأليف وفي الاستدلال، وأحيانا خروج عن المذهب وترجيح. مثلا ابن قدامة رحمه الله له آراء التي يخالف فيها مذهب الحنابلة. الإمام الجويني من فقهاء الشافعية له آراءه التي يخالف فيها مذهب الشافعية. ابن رشد من فقهاء المالكية له أيضا آراء يخالف معتمد مذهب المالكية. إذا جيت أيضا مثلا إلى الإمام الكاساني له ترجيحاته التي قد يخالف فيها معتمد أو يخالف فيها رأي
متقدم الحنفية. لا نقول معتمد مذهب الحنفية لأن المعتمد جاء متأخرا بعد ذلك، لكن متقدمين، خاصة وأن متقدم الحنفية يقع الخلاف بينهم، فيقع الخلاف بين الإمام أبي حنيفة وبين صاحبيه أبي يوسف ومحمد بن الحسن. قد يوافق أبو يوسف الإمام أبو حنيفة، وقد يخالف، وقد يوافق محمد بن الحسن الإمام أبا حنيفة، وقد يخالف. إذا عرفنا هذا التاريخ ننتقل بعد ذلك إلى العنصر الرابع، وهو علائق. إذا فاتني شيء وفي أحد عنده سؤال نستدرك إن شاء الله، لأن أنا نسيت أوراقي حقيقة، فاعتذر، ولا تراني قد كتبت بس إني جيت في سيارة ثانية فنسيتها. فالأمر الرابع اللي هي سميناها علائق العلم. علائق العلم ومسائله، يعني هذا العلم مما استمد، وما هي العلوم التي يحتاجها هذا العلم، وما هي المسائل التي يبحثها. فإذا جيت إلى علم الفقه، فعلم الفقه يستمد من علوم الشريعة، وأبرز ما يستمد منه من كتاب الله سبحانه وتعالى ومن سنة النبي صلى الله عليه وسلم. وينبغي العناية هنا بأمرين: بآيات الأحكام وبأحاديث الأحكام. وآيات الأحكام كما ذكر الفقهاء رحمه الله وأهل العناية بهذا الباب بأنها لا تتجاوز تقريبا 500 آية، وعدها بعضهم فقال هي في القرآن لا تتجاوز 340 آية. وعلى كل حال لو قلنا 500 وأقل أو أكثر، فهذه الآيات هي ظاهرة الدلالة في القرآن الكريم. تأتي مثلا آيات في الوصية، تأتي آيات في الفرائض، تأتي آيات في النكاح، آيات في الطلاق، آيات في البيع، آيات في الإشهاد وغيرها. وغالب الأئمة من المذاهب صنفوا في آيات الأحكام. فمثلا عند الحنفية أحكام القرآن الإمام الجصاص، وعند المالكية الكتاب الموسوعي الكبير الجامع لأحكام القرآن للقرطبي، وعند الشافعية أحكام القرآن للكي الهراسي وتيسير البيان الموزعي. وأقل المذاهب تصنيفا مذهب الحنابلة، فلا يعرف أن لهم كتابا مستقلا في آيات الأحكام. ثم إذا جئت إلى أحاديث الأحكام تجد أن فقهاء الحنابلة، أنا قلت الحنفية ولا الحنابلة قبل؟ الحنابلة هم أقل تصنيفا في آيات الأحكام، بينما الحنابلة أكثر الفقهاء أو الأئمة تصنيفا في أحاديث الأحكام. فهم صنفوا العمدة الكبرى والصغرى للإمام عبد الغني المقدسي، المحرر لابن عبد الهادي، المنتقى للمجد بن تيمية، كفاية المستقنع للإمام المرداوي، والسنن المختارة للضياء المقدسي، وهو أوسع هذه المتون. ويقولون أن الأئمة والفقهاء الحنابلة صنفوا المتون في أدلة الأحكام وشرحها أئمة الشافعية، يعني هم صنفوا متونا وكان الشرح من قبل الأئمة الشافعية رحمهم الله جميعا. فهذا مما ينبغي العناية به، الأدلة سواء كانت من الآيات من كتاب الله سبحانه وتعالى أو من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. هذه مما يستمد منه هذا العلم. أيضا يستمد علم الفقه من معاني اللغة. فاللغة العربية يعني دلالاتها وحضورها في الأحكام الفقهية واسع، ولذلك تجد خاصة في أبواب الأيمان والطلاق ونحوها يعيدون إلى اللغة. يقول مثلا لو قال رجل لامرأته أنت برية أو أنت خلية، هذه من كنايات الطلاق. نرجع إلى اللغة، ماذا يقصد ببرية، ماذا يقصد بخلية؟ هل هي من الصريح أو من الكناية؟ هذه من الكناية وليست من الصريح. كذلك إذا حلف لا يأكل مثلا خبيصا، قالوا حلف فلان لا يأكل خبيصا، ما هو الخبيص؟ نعرفه من دلالة اللغة. فالخبيص قد يكون هو الثريد اللي هو اللحم بالخبز والمرق، وقد يكون له معنى آخر. فإذا رجعنا إلى اللغة وعرفنا معناه ننظر هذا الإنسان فنقول يمتنع عليك أن تأكل كذا وكذا ويجوز أن تأكل ما عداه. فلا شك أن دلالة اللغة لها تأثيرها في مثلا إذا جئت إلى ما يحل ويحرم من الحيوانات والطيور، هناك أنواع من الحيوانات لا يمكن أن تقف على حقيقتها ومعرفتها إلا إذا رجعت كتب اللغة وكتبها الاختصاص في معرفة هذا
الحيوان، الغراب، الأبقع، الغداف، ما معناه؟ فأنت لابد أن ترجع إلى هذه المعاجم وهذه الكتب في اللغة حتى تفهم وتعرف ما هو المقصود بهذا. إذن عرفنا أن الكتاب والسنة واللغة هي مصادر أصيلة في إمداد علم الفقه. هناك علوم أخرى لها صلة واتصال بعلم الفقه، علم أصول الفقه، القواعد الفقهية والضوابط، الفروق الفقهية، التقاسيم والأنواع الفقهية، النظريات الفقهية. هذه كلها من العلوم التي يحتاج إليها في علم الفقه. فأصول الفقه لا شك أنه من ألصق ويعني أكثر العلوم رابطة بعلم الفقه، ولذلك سمي بأصول الفقه. بعضهم الآن يقال يسمى علم الأصول ولا يسمى علم أصول الفقه. لا، الفقهاء رحمه الله والمتقدمون سموه علم أصول الفقه للدلالة على الرابطة القوية بين الفقه وبين أصول الفقه. علم القواعد الفقهية أيضا من العلوم التي يحتاج إليها في الفقه، والقاعدة كما يعني تعرف بأنها قضية كلية ينتج عنها قضايا جزئية، يعني هي قضية كلية ينتج عنها قضايا جزئية. والقواعد الفقهية يقسمونها إلى 3 أقسام: قواعد فقهية كبرى، وقواعد فقهية صغرى، وقواعد خاصة. والقواعد الخاصة الحقيقة هي الضوابط، يعني القاعدة الخاصة هي بمعنى الضابط. القواعد الفقهية الكبرى هي ال5 القواعد الكبرى المعروفة: الأمور بمقاصدها، والضرر يزال، والمشقة تجلب التيسير، واليقين لا يزول بالشك، والعادة محكمة. ثم القواعد الصغرى هذه على قسمين: منها قواعد متفرعة من هذه القواعد الكبرى، ومنها قواعد مستقلة أخرى. فالقواعد المتفرعة من هذه القواعد الكبرى مثل قاعدة إعمال الكلام أولى من إهماله، بل بعضهم جعلها قاعدة مستقلة. ومنها قاعدة إذا تعارضت مفسدتان روعي أشدهما بارتكاب أخفهما، والضرر الأشد يزال بالضرر الأخف، وغيرها. هناك قواعد خاصة وهي بمعنى الضابط، ولذلك يقولون الضابط هو الذي يختص بباب معين. فمثلا يقولون: كل ميتة نجسة إلا السمك والجراد، ما أبين من حي فهو كميتة، ما صح بيعه صح رهنه. هذه ضوابط تختص بأبواب معينة قد لا تتجاوزها، أو قد يشترك معها باب واحد فقط. الفروق الفقهية. الفروق الفقهية هذه من العلوم أيضا المهمة للفقيه، وهي أن هناك مسألتان متشابهتان في الصورة ولكن بينهما اختلاف في المعنى. والفروق الفقهية قد يأتي النص على الفرق، وقد يكون الفرق بالاجتهاد. مثال النص على الفرق حديث عائشة رضي الله عنها لما قالت: كنا نؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة. تقولها إجابة على تلك المرأة لما قالت: أحرورية أنت؟ يعني معروف أن المرأة الحائض تقضي الصيام ولا تقضي الصلاة. لماذا؟ ما الفرق؟ الفرق لأن النص قد ورد بذلك، وهو حديث عائشة رضي الله عنها قالت: كنا نؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة. نعم، قد يستنبط الإنسان معاني وحكم، يقول الصلاة تتكرر والصوم لا يتكرر. نعم، هذه، لكن نحن نذهب إلى الأصل. المساقة ما حكمها؟ المساقة والمزارعة ما حكمها؟ جائزة، وحكي الإجماع على ذلك. طيب، والمخابرة منهي عنها. المساقة النبي صلى الله عليه وسلم عامل أهل خيبر بشطر ما يخرج منها من زرع أو ثمر، وجاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن المخابرة. الصورة في الحقيقة متقاربة، صورة المساقة والمزارعة والمخابرة هما صور متقاربة، ولكن جاء النص بإباحة المزارعة والمساقة وبالنهي عن المخابرة. ثم هناك نصوص تفهم، ثم هناك فروق تستنبط استنباطا واجتهادا، وهذا غالب الفروق. يعني الفروق المنصوصة اللي تؤخذ بالنص قليلة، وأما الفروق التي تؤخذ بالاستنباط والاجتهاد فهي الأكثر والأشهر.
وقد يكون الفرق بين حقيقتين فقهيتين، وقد يكون بين مسألتين فقهيتين. حقيقتين فقهيتين مثل الفرق بين الوضوء والتيمم، يترتب عليه فروق كثيرة. الفرق بين مسح الخف ومسح الجورب، مسح الخف ومسح الجبيرة، يترتب عليه أيضا فروق. بين الهبة والإبراء. لكن بين مسألتين فقهيتين يقول الفقهاء: ما الفرق بين من أكل في نهار رمضان ظانا طلوع الفجر ومن أكل ظانا غروب الشمس؟ أيهما الذي يقضي؟ الذي أكل يظن غروب الشمس، لأن الأصل بقاء النهار، بخلاف الذي أكل ظانا طلوع بقاء الليل، فالأصل بقاء الليل فيجوز له الأكل. هذه فرق بين مسألتين فقهيتين. طبعا القواعد والفروق الفقهية أيضا فيها مصنفات في غالب المذاهب. فمثلا في القواعد عند الحنفية مثلا كتاب الأشباه والنظائر لابن نجيم، وعند المالكية كتاب القواعد المقري، وعند الشافعية القواعد الحصني، وعند الحنابلة القواعد النورانية لابن تيمية أو قواعد ابن قاضي الجبل. والفروق أيضا عند الحنفية صنف فيها الإمام الكرابيسي الكتاب اسمه الفروق، وعند الشافعية وعند المالكية كتاب القرافي رحمه الله. والفروق مشهور يعني كتاب القرافي وهو أشهر كتب الفروق. وعند الشافعية الجمع والفرق للجويني، وعند الحنابلة الفروق للإمام أو إيضاح الدلائل في الفرق بين المسائل للإمام عبد الرحيم الرزيزاني. هذه كتب صنفت في هذه العلوم. من العلوم أيضا المساعدة والتي يحتاجها الفقيه علم التقاسيم والأنواع الفقهية. وماذا نقصد بهذا العلم التقاسيم والأنواع؟ ويبدأ معك من أول كتب الفقه أو من أول أبواب الفقه. مثل إيش؟ أحسنت، أقسام المياه: طهور وطاهر ونجس. طيب النوع نفس القسم ولا في خلاف؟ هل النوع والقسم واحد ولا بينهما خلاف؟ أيوة. أيوة. طبعا المعنى متقارب. نعم تفضل. قد تكون من نوع واحد. أيوة. والأنواع قد لا يلزم أن تكون من نوع واحد يعني. طيب الشيخ هو يقول أن الأنواع أن الأقسام مردها إلى نوع، والأنواع لا يلزم أن تكون إلى نوع. نعم. يقولون مثل القتل ينقسم إلى عمد وشبه عمد وخطأ. صور العمد يقسمونها الحنابلة على سبيل الحصر إلى 9 صور. 9 صور هي صور العمد. هذه الصور هي أقسام للقتل العمد، لكن تجد بينها تمايز. لا هذه الأقسام لا يصلح أن تكون لشبه العمد ولا للخطأ. بينما الأقسام الثلاثة العمد وشبه العمد والخطأ هي أقسام للقتل، لكن هذه أنواع متعددة مختلفة. وهكذا هذا اصطلاح منطقي يعني لا يضر الجهل به ولا ينفع العلم به كثيرا. التقاسيم والأنواع هذه من العلوم المهمة في علم الفقه، وغالب الأئمة من المذاهب الفقهية اعتنوا به، وهناك أئمة على سبيل الخصوص كان لهم مزيد عناية. فمثلا الإمام الكاساني في بدائع الصنائع اهتم بالتقاسيم والأنواع. ابن رشد صاحب بداية المجتهد اهتم بها. الإمام الماوردي صاحب الحاوي الكبير أيضا كان له اهتمام بالتقاسيم والأنواع. عند الحنابلة ويعتبر هو يمكن سابقة أو أول كتاب صنف على هذا المفهوم التقاسيم والأنواع اللي شرحناه في الدرس الماضي، كتاب إيش؟ الفروع اللي هو فروع بن عبد الهادي بن المبرد. هذا اللي يعتبر سابقة في كتب التقاسيم والأنواع. لم يصنف مثله تقريبا إلا الإمام، أو لم يصنف مثله إلا الإمام السعدي رحمه الله، عبد الرحمن السعدي، في كتابه المشهور في هذا الباب.
إذن فالتقاسيم والأنواع أيضا من العلوم المهمة التي يحتاج إليها في جانب الفقه. طيب، النظريات الفقهية ما معناها؟ احنا قلنا قواعد فقهية، ضوابط فقهية، تقاسيم وأنواع فقهية، نظريات فقهية. ايش معنى النظرية الفقهية؟ أيوة، تطبيقات. طيب، النظرية هل هي مثل القاعدة أو مثل الضابط أو نوع أو إيش، أو مختلفة تماما؟ أيوة، النظريات ما تكون مستندة على أصل، ما هي مستندة على حديث أو على آية قرآنية. ما هو لازم أنها يعني، لا، ممكن تكون مستندة. شوف، النظرية نستطيع نسميه، ولذلك هي بعضهم يقول التقاسيم والأنواع والجوامع الفقهية. النظرية بمعنى الجامع الفقهي. كيف؟ يعني مثلا يتكلمون عن نظرية الملكية. في ماذا سيتكلمون عن نظرية الملكية؟ سيتكلمون عن تعريف الملكية، أقسام الملكية، أسباب التملك، آثار التملك، فهي تدرس بهذا الشكل. تجي مثلا نظرية العقد، تعريف العقد، أنواع العقود، أركان العقد، شروط العقد، آثار العقد. هذه هي معنى النظريات. بيأذن الشيخ ونكمل بعد الأذان. السلام عليكم. الله يكرمك الشيخ. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا بسم الله الرحمن الرحيم. أقول فالنظريات هي عبارة عن مجموعة من المعارف المنتظمة تحت باب واحد، كما ذكرت لكم قبل قليل. مثلا نظرية الملكية يقال
ما هي أقسام التملك أو أقسام الملكية؟ الملكية تنقسم باعتبارات، فتنقسم إلى ملك عين وملك منفعة وملك انتفاع، تنقسم إلى ملك مشاع وملك متميز، تنقسم إلى ملك عام وملك خاص، ملك اختياري وملك جبري. ما هي أسباب التملك؟ إحراز المباحات، العقود، الخلفية، التولد من المباح، هذه أسباب آثار التملك، التصرف، الضمان، هذه كلها آثار. النظريات طبعا كيف دخلت إلى الفقه؟ الحقيقة النظريات دخلت إلى الفقه عن طريق الحقوقيين والقانونيين، كانوا يؤلفون مباحث قانونية ويحتاجون إلى تأصيلها فقها، فكانوا يضطرون إلى الرجوع إلى مسائل الفقه، فنشأت من ذلك فنشأ عن ذلك مفهوم النظريات. والنظريات متعددة، يعني ذكرت الآن مثلا نظرية الملكية، لدينا نظرية العقد، نظرية الالتزام، نظرية الضمان، نظرية الجريمة والعقوبة، نظرية الولاية، نظرية الأهلية، نظرية العرف، نظرية الضرورة، وغيرها من نظريات المؤيدات التشريعية. هذه نظريات متعددة، ودراسة جملة من المسائل على طريقة النظريات مفيدة للطالب، تجمع المتفرقات في الأبواب في تحت باب واحد، فهي جيدة ومفيدة ونافعة. وأظن من أحسن الكتب المعاصرة في النظريات كتاب النظريات الفقهية للشيخ سعد الشثري، درس فيه تقريبا 11 نظرية، دراسة جميلة ومؤصلة. من العلوم التي أيضا يحتاجها طالب علم الفقه بعد ما تكلمنا عن كتب النظريات أو النظريات الفقهية، المداخل القانونية، وربما يعني طرحها الآن يكون ذا بال، لأن عدد من الطلاب الآن يتجهون إلى كليات القانون، وعدد من طلاب الشريعة يحتاجون إلى الاطلاع على هذه المداخل القانونية. والمداخل القانونية يعني ينبغي على الطالب أن يفهم منها معنى القاعدة القانونية وأقسامها وطرق صياغتها وفروع القانون المتعددة، لأن غالب هذه الفروع أنت تستطيع أن تربطها بأحكام فقهية. فمثلا هم يقسمون القانون إلى قانون عام وقانون خاص، ثم يقسمون القانون العام إلى دولي وداخلي. القانون العام الدولي يتكلم عن ماذا؟ يتكلم عن علاقة الدولة بغيرها، يتكلم عن نظم الحكم، يتكلم عن علاقة السلم والحرب، حالة الحياد. تأتي مثلا في القانون الداخلي يتكلمون فيه عن القانون الدستوري والقانون المالي والقانون الجنائي، وتأتي مثلا بعد ذلك في القانون الخاص يتم الحديث فيه عن القانون التجاري، عن القانون المدني، عن قانون المرافعات، عن قانون العمل، عن قانون الدولي، القانون الخاص الداخلي الخاص. مثل هذه الأفرع والعلوم يحتاجها طالب الفقه، ويعني يحتاج أن يكون ذا إلمام بها. فمثلا قانون المرافعات، قانون المرافعات هو الآن عندنا ونعمل به في نظام المرافعات الشرعية. قانون الجنائي له اتجاهان: قانون العقوبات في الحدود والتعازير، والإجراءات في نظام الإجراءات الجزائية، وهكذا. فأنت تحتاج أنك تربط بين هذا وهذا. من العلوم المساعدة أيضا لطالب الفقه والتي يحتاجها معرفة المصطلحات والألفاظ الفقهية. يعني مثلا أعطيك مثال: كتاب أو لفظ الشيخان يرد في غالب المذاهب، يرد عند الحنفية ويرد عند المالكية ويرد عند الشافعية ويرد عند الحنابلة. الشيخان عند الحنفية من هما؟ لا، أبو حنيفة وأبو يوسف، هذول الشيخان الصاحبان، أبو يوسف ومحمد بن حسن. طيب، هذا الشيخان عند الحنفية، أبو يوسف وأبو حنيفة. طيب، وعند المالكية ابن عبد البر والقابسي، لا عند المالكية. عند الشافعية الرافعي والنووي. عند الحنابلة ابن تيمية وابن قدامة. فتجد المصطلح أو اللفظ واحد، ولكن مفاهيمه ودلالاته في المذاهب متعددة. كتاب الكافي في المذاهب صنف هذا الاسم عند الحنفية والشافعية والمالكية والحنابلة. كتاب الكافي ذكرت قبل قليل عند الحنفية اللي هو كتاب الحاكم الشهيد، وعند المالكية كتاب الكافي لابن عبد البر، وعند الشافعية لظهير الدين الخوارزمي، وعند الحنابلة لابن قدامة المقدسي.
إذا جيت مثلا إلى لفظ الإمام أيضا تجد عند الحنفية يقصدون به الإمام الأسبندوني أو قريب من هذا الضبط، وعند المالكية يقصدون به الإمام المازري، وعند الشافعية يقصدون به الإمام الجويني، وعند الحنابلة يقصدون به الإمام أحمد رحمه الله. فتجد المصطلح واحد ولكن دلالاته متعددة. غالب المذاهب صنفت كتبا في معرفة معاني الكتب والأسماء والألقاب ونحوها. فمثلا عند الحنفية كتاب رسم المفتي أو عقود رسم المفتي للإمام ابن عابدين، وعند المالكية كتاب بطليحية اسمها هكذا، نظم بطليحية، ثم شرح بعد ذلك. وعند الشافعية في كتاب السقاف الفتوحات المكية، وليس يقصد الفتوحات المكية كتاب العربي، لا، هذا كتاب فقهي. وعند الحنابلة مقدمة الإنصاف وفي مدخل ابن بدران. وهناك كتب اعتنت استقلالا ببيان المصطلحات ونحوها، تجد من الرسائل العلمية صنفت رسائل مستقلة. المذهب عند الشافعية لأزيقان، المذهب عند المالكية لمحمد علي إبراهيم، المذاهب الأربعة للإمام الهندي الحائلي. هذه كلها اعتنت ببيان المصطلحات. مصطلحات الفقه المرموز أيضا تكلموا فيه. ثم أيضا من ما ينبغي العناية به كتب التراجم الفقهية، يعني هذه مكملات للمدخل الفقهي. كتب التراجم الفقهية لأن غالب المذاهب اعتنت بكتب خاصة في بيان ترجمة أئمة المذهب. فمثلا عند الحنفية كتاب الفوائد، وفاتني اسمه الثاني كذا فهذا عند الحنفية. عند المالكية مثلا ترتيب المدارك، عند الشافعية طبقات الشافعية الكبرى، وعند الحنابلة طبقات الحنابلة والذيل، طبقات لأبي يعلى والذيل لابن رجب. هذه كتب اعتنت بالتراجم للأئمة الفقهاء. هنا يعني بهذه الطريقة وبهذه الكيفية نستطيع أن نقول استعرضنا غالب المسائل يعني ما يمكن أن يستمد منه الفقه وما يحتاجه الفقيه. فالفقه يستمد من الدلائل من الكتاب والسنة ومن اللغة ومن أصول الفقه، وهو يحتاج إلى جملة من العلوم كما ذكرنا في الفروق والقواعد والضوابط والتقاسيم والنظريات وغيرها. بقي أن نختم بالكلام على مسائل الفقه. مسائل الفقه ما هي؟ طبعا مسائل الفقه تنقسم باعتبارات. مسائل الفقه أولا تنقسم باعتبار أولي إلى قسمين باعتبار الدليل والاستدلال، إلى مسائل قطعية ومسائل ظنية. مسائل قطعية وهي التي لا يقع فيها الخلاف والإجماع محكي عليها، كإيجاب الصلاة والصيام والزكاة والحج وتحريم الزنا وشرب الخمر وغيرها. وهناك مسائل ظنية ولذلك وقع الخلاف فيها بين الفقهاء، وقع الخلاف فيها بين الفقهاء رحمهم الله، وهذه اللي هي مسائل الفروع المنتثرة التي يقولون اختلف الفقهاء فيها على قولين على ثلاثة ونحو ذلك. ثم الفقه يقسمه الفقهاء باعتبار الديانة والقضاء إلى قسمين. مسائل من الفقه يعني هي تحتاج أن تكون ديانة، يعني بينك وبين الله عز وجل. لو سألت ابنك في البيت صليت؟ قال لك صليت، واكتفيت منه بهذا الأمر. الأمر يبقى بينه وبين الله، الله الذي مطلع عليه هل صلى ولا ما صلى، هذا يسمى ديانة. لكن هناك مسائل تحتاج إلى القضاء كالخصومات وقسمة التركات وغيرها، هذه تحتاج إلى القضاء. ولذلك بعض المسائل حتى عند القاضي يدين فيها. الآن لو أن إنسان جاء إلى القاضي وحلف على مسألة من المسائل، ربما يحلف كاذبا فيكون هذا ديانة بينه وبين الله، الله الذي يطلع عليه هل هو صادق في يمينه أو كاذب. ولكن لو كانت يمينه كاذبة والقاضي أخذ بها وبنى عليها الحكم لنفذ الحكم. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال في الحديث: إنني أحكم على نحو مما أسمع، أو أقضي على نحو مما أسمع، فمن قضيت له بشيء من حق أخيه فإنما هو قطعة من النار فليأخذها أو فليدعها أو فليتركها. يعني إذا قضيت له بشيء من حق أخيه بيمينه الكاذبة فأنا قضيت له
بقطعة من النار. فهذه تسمى مسائل الديانة والقضاء، وهي مسائل مهمة وفيها إثارة للوازع الديني والرقابة الذاتية، وأن الإنسان كما قال الله عز وجل: كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا، أنت الذي تحاسب نفسك وتراقبها. وخاصة في باب الأيمان ونحوها، فإن الإنسان قد يتقحم في الأيمان الغموس ويحلف كاذبا، وهذا أمر ضرره عظيم على الإنسان في دينه وفي ولده وفي حياته ومستقبل أيامه. ثم الفقه ينقسم أيضا باعتبار آخر إلى مجال الفقه، يعني أو مجالات الفقه المتعددة. ما هي هذه المجالات؟ طبعا تعرفون الفقهاء منهم من يقسم الفقه باعتبارين: عبادات ومعاملات، ومنهم كعدد من فقهاء الحنفية يقسمون إلى 3: عبادات ومعاملات ومخاصمات، ومنهم من يقسمه ب4 اعتبارات: عبادات ومعاملات وأنكحة وجنايات وأقضية، ومنهم من يقسمه باعتبار إلى 8 أقسام، وهذا اصطلاح عدد من المتأخرين، فهم يقسمون إلى العبادات. طبعا التقسيم إلى 8 أضبط، يعني في الذهن تستطيع من خلاله إدراك مسائل الفقه، سواء ما كان منها مدونا في المتون الفقهية أو ما كان متناثرا في غيرها. فيقسموننا إلى عبادات، وهذه ظاهرة، وإلى معاملات، وإلى عقوبات اللي هي الجنايات، وإلى أحوال شخصية اللي هي الأنكحة وفرق النكاح، وإلى السير والجهاد، وإلى الأحكام السلطانية السياسة الشرعية، وإلى الأقضية والآداب. 8 الآداب، لأن غالبا مسائل الآداب التي يتعلق بها أحكام فقهية لا يتعرض لها الفقهاء في المدونات الفقهية وفي المتون، ما يتكلمون عن مسائل من الآداب. قد يتعرضون في بعض الأحوال مثل آداب دخول الخلاء وآداب الخروج من الخلاء ونحوها، آداب التعامل مع شعر الإنسان وسنن الفطرة يتكلمون عنها، لكن هناك جمل من الآداب لا يتكلمون عنها، كأحكام السلام والاستئذان والعطاس والتثاؤب وغيرها، هذه كلها من مسائل الآداب. إلى هنا نصل إلى ختام هذه المحاضرة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون نافعة للمتحدث والسامع، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.